اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اول حاجه كده ساعات بتبقي قاعده زهقانه كده ومش عارفه تعملي ايه وعايز تعملي لاولادك حاجه حلوه وسهله وسريعه. تعالي هنعمل مع بعض بجد حاجه عظمه وسهله وسريعه فعلا، وممكن كمان تلاقي مقدرها عندك في البيت. يلا بينا، سمي الله وصلي على الحبيب المصطفى. بصي بقى يا بطه يا وزه يا حلوه انت وهي، حله كده فيها كيلو من اللبن وهتنزلي فيهم باربع معالق من النشا، وهنحط كمان معلقتين من الكريم شانتيه، وكمان هنحط كاكاو خام اسباني. والحاجات دي انا دايما بجيبها، مثلا بنزل اجيب ربع نشا، تمن كريم شانتيه، تمن كاكاو، على حسب طبعا المتوفر عندك. الحاجات دي انا بحب اخليها في البيت علشان خاطر بنحب نستخدمها ساعات في الحلويات. فزي ما انت شايفه كده حطينا الكريم شانتيه وهنحط كمان الكاكاو هحط معلقه مليانه، وكمان هحط معلقه مش هرميه، اقل من الهرميه شويه. هنا بقى واهم خطوه ان انت تقلبي كل الخليط ده كويس جدا جدا وتدوبيه كويس جدا جدا، مع العلم ان احنا لسه ما حطيناش سكر. هنزل بقى بالسكر، وما تحطيش سكر كتير لان احنا لسه هنحط كده حاجة هتخلي طعمها في حتة تانية. نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى سيدنا محمد، ونرفع الخليط ده كله على النار مع التقليب المستمر، ايدك ما تبطلش تقليب. وهنا بقى كده تسمي الله، واول ما تحسي ان الخليط ابتدى ان هو يتقل معاكي هتنزلي ب 100 جرام من الشوكولاته. وانا استخدمت شوكولاته كواليتي وكانت حلوه جدا بجد. هنا بقى دايما في اي حاجه فيها نشا بقول لكم لازم تغلي كده كويس علشان خاطر النشا يستوي. وبصوا السمك بقى حاجه بسم الله ما شاء الله. وهنا بقى بصوا عندكم اي بقى حاجه كده حطوها لاولادكم فرحوهم. انا كان عندي كيس كده من المارشميلو، هبتدي ان انا احط كده في كل طبق اتنين. في ناس بتحب الساده، خلوه لها ساده. طبعا حاجه سهله وسريعه، ولو جايلك ضيوف تقدري تعمليها لهم، مش هتاخد في ايدك بالظبط والله بتاع ربع ساعه تلت ساعه وهتكوني عاملاها. يا رب الطريقه والفكره تكون عجبتكم، ويا رب اكون عند حسن ظنكم. بحبكم في الله، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.